Baby Love TV. يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبهم بالإسلام، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، صلى الله على خاتم الأنبياء، صلى الله على خاتم الأنبياء، محمد محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، محمد محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، محمد محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، صلاة والسلام عليك يا نبي، صلاة والسلام عليك يا نبي، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة والسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين يا محمد، صلى الله على خاتم الأنبياء، صلى الله على خاتم الأنبياء، محمد محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، محمد محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، حبيبي يا محمد، يا رحمة للعالمين